تحية لكل شخص شريف بطرابلس، تحية لكل شخص شريف بعكار، تحية لكل شخص شريف بالجنوب البقاع، تحية لكل شخص شريف بمنطقة جوني. بعيدا عن الكوميديا اللي أنا بعملها بالحياة واللي أنتم بتعرفوها كمتابعين، بدي أحكي هلأ حكي جد. مثل ما كلياتنا بنعرف إنه عم بيصير في انتهاك لحقوق الإنسان السوري بلبنان، وخاصة بمنطقة جوني والأشرفية. يا أخي، نحن كسوريين إلنا عايشين بهذا البلد سنين وأيام، لحتى صارت اللهجات تفوت في بعضها. يعني أنا صارت تطغي علي.